Alors تقول لي على التحفيز، les autres joueurs عندهم كان التحفيز le même، برك هو كيما محمد visa la Coupe du monde et d'autres joueurs ils visent peut-être le championnat، peut-être autre chose. بصح هنا واش الحاجة الاولى اللي لازم par rapport à رونالدو ولا بنزيما، y a beaucoup de joueurs لما يلعبوا لتم يخدموا، يترافاي، c'est le travail، c'est le sérieux. La différence c'est في ال travail. ويحترموا ويحافظوا على اسمهم. رونالدو يحافظ على اسمه، بنزيما يحافظ على اسمه، محرز normalement يحافظ على اسمه، باش ب le travail، ب le sérieux، بلي يقعد toujours le même poids، يلعب toujours de la même manière، يوري بلي il est prêt. نهار يحبس football ولا حب يسمان ب 20 كيلو، واحد ما يهضر معاه تما خلاص. كيما راهو رونالدو البرازيلي. كيما دوكا، فهمني؟ نعم. Donc هنا هو ما حافظش même pas على اسمه، او يلعب طالقها وياخذ ال poids، ça veut dire quoi، même l'hygiène de vie تاعو ما طلقها او يلعب وخلاص. هنا ما حافظش على اسمه، خاطرش كي ولات في la critique ولاو يكريتيكيوها بزاف السعوديين، sauf هذوك اللي تحبهم انت تاع هنايا، هذوك اللي مازالهم ما يكريتيكيو. بصح normal تاع الحق في السعودية كريتيوه. هو علاش خرج بال déclaration هذه؟ je suis sûr que قالوا له لا شاف بلي بدات كثرت الانتقادات. بزاف كثرت، قال لك il vaut mieux نخرج نقول لهم الحقيقة صح، باش هكذا يحبسوا يكالميو روحهم. ممكن نتمنى له ي reprend les entraînements وينقص في الميزان، parce que هو la force تاعو واش كي كان هكذا خفيف ينجم يدير هذوك les crochets تاعو، les dribbles تاعو، les passes تاعو ينجم، mais هكذا بال poids غير يحكم، ما غير يجيو يتكاو عليه يبحر، ما نلقى ال poids بزاف donc. البعض يقول لك حتى يكون عندك ال poids pour un attaquant، شفنا في وقت من الاوقات، bon la comparaison شويه، رونالدو البرازيلي، شفنا بعض الاسماء حتى يرفدوا في البوا، كي تكون عندك la technique tu peux gérer. علاش هو شفناه راح يعني وصل لواحد الدرجة انه تحسوا كاره فوق ارضية الميدان، حتى مع المنتخب الوطني ما يشوفوش هذاك، ما كاش في ال côté droit. Bon كاين اللي يقول لك هكذا deux joueurs، trois joueurs يحكموا côté droit، il va libérer الاخرين. تتكلم على رونالدو ال phénomène malgré سمين. Bon ماشي سمين، انا نتكلم كي في نهاية مشواره خدا شوية البوا. خدا شوية البوا، بصح رونالدو ال phénomène la force تاعو كان يراوغ الغاشي ويروح vitesse. من بعد كي شاف روحه ينقص هذيك واش يدير؟ يحكمها، يرد روحه يكروشي، يدير يلعب une-deux، يقلع، يعرف يجيري الاخر تاعو. Mais محرز واش la force تاعو كان تاع droite، يعطيو له البالون يروح ويعاود يدخل على ال côté gauche تاعو، يحرد روحه يضرب باش يدير le crochet ويريسي généralement فيه بهذيك كي يديرها rapide، يروح vite يدير الكروشي تاعو. تكون سرعة في التنفيذ. ولا يضرب ولا يعطيك une passe، trois choses اللي يديرهم محرز. Mais هذه comme مع هاد ال poids وناقص ناقص la vivacité هذيك، كي يروح هكذا غير الاولاني اللي يجري برك vite معاه يلحقوا يجينيه، donc هذيك تنقص. ماشي كيما رونالدو، رونالدو غير تجي يلعب sans contrôle، tac tac، ينجم يدير هاد الحوايج. محرز la force تاعو في هذاك ال couloir يدير les trois choses، اللي يدخل بال pour à gauche يدير le crochet تاعو pour aller marquer، ولا يعطي une passe dans le trou، ولا يضرب، trois choses. Mais هادو لازم تكون تكون عندك la vivacité. يكون عندك شويه، يعطيك الصحه. نعم، ماذا ينقص امين؟ لا تنس دعمنا ب like واشتراك بالقناة ليوصلكم كل جديد عن الأخبار الرياضية العربية والعالمية.